بالنسبة له. شي مشكل. السلام عليكم حبايبي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم اللي انا كنتظروا شحال هادي، هو بالنسبة لي حاجة كبيرة كبيره. فيديو ديال اليوم هو عراضه او عزومة لصحابتي، صحابه الدراسة اللي دوزت معهم ايام جميلة ديال الطفوله، خصوصا درست معهم في الابتدائي والاعدادي، وشحال هادي ما شفتهمش، يعني تقريبا 30 سنة هادي ما شفتهمش. واليوم جات الفرصة اني تلاقيت بهم، فعلا انا تلاقيت بهم، ولكن جات الفرصة اليوم اني نعيط عليهم او نعرض عليهم في البيت ديالي. فرحه كبيرة صراحة انك تشوف واحد يعني الزملاء ديالك ديال الدراسة اللي شحال هادي سنين، يعني عمر انك ما شتيهم. وانا فرحانة بهم بزاف وكنتباهى بهم، لانهم فعلا فعلا ونعم الاصدقاء بالنسبة لي انا. وكنشكرهم بزاف من هذا المنبر، من هذا الفيديو كنقول لهم الله يدوم عليكم نعمة الصحة والعافية ويطول في عمركم. كنتمنى لكم السعادة في الحياة ديالكم. والصراحة ما عنديش الكلمات اللي كتليق بالمقام ديالهم وبالحضور ديالهم صراحة، وهم غادي يشوفوا الفيديو ويعذروني. يلا، كما العادة، كنقول لكم احبكم في الله. المتتبعين ديالي الاوفياء اللي ديما كيتابعوني، رغم اني كنطول عليهم الغيبة، وكنقول للمتتبعين جداد اللي انضموا للقناة ديالي كنقول لهم، شكرا، شكرا لكم على الحضور ديالكم في الفيديوهات ديالي. وكنقول لكم ما تنساوش الاشتراك الا مازال ما اشتركتوا في القناة، وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. ومزيد من التشجيع، كي القناة تستمر. كنقول لكم، مرحبا بكم وشكرا على المشاهدة. وتابعونا ما تزابيوش، خليكم حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا بزاف ديال الاشياء اللي غادي تكون في هذا الفيديو. يلا خليكم حتى الاخير. حبايبي كما كتشوفوا، هذه بعد التجهيزات اللي جهزت للضيوف ديالي. ما شاء الله كاين الحماس. اني استقبلهم احسن استقبال، وعلى قد جهدي، كنتمنى يقبلوا عليا كاملين. واهم حاجة هو، الشوفه ديالهم، اني نتلاقى معاهم ونجلس معاهم وندوز معاهم وقيت زوين. مرحبا بكم، مرحبا بكم عندي اليوم. اليوم نهار كبير، اليوم نهار مميز بالنسبة لي انا، اللي كيجيو عندي، الاصدقاء ديالي والزميلات ديالي ديال الدراسة. اصدقاء صديقات كلشي، واللي جا معاهم مرحبا بهم كاملين. كنقول لكم مرحبا، مرحبا، ألف مرحبا بكم عندي. الله يبارك فيكم. الصلاة والسلام إلى جا سيدنا محمد، الله معجل عليك. وهنا حبايبي كما كتشوفوا، بعد ما استقبلت الضيوف ديالي ورحبت بهم، خليتهم ودخلت للمطبخ، باش نجهز الشاي ونشوف، الحاجات اللي غادي نحطها الاول. اكيد الاهل ديالي ما خلونيش ندخل المطبخ، قالوا لي سيري، جلسي مع الضيوف ديالك. اكيد هما قاموا بالواجب وساعدوني، وانا غير، عمرت اتاي ومشيت جلست معاهم. ومن من بعد مشيت جهزت البخور ديالي باش يعني نستقبل بهم الضيوف، لان هذه عادة من عندنا في الجنوب او تقريبا المغرب كامل. كان يعني نجهزوا البخور وكنستقبلوا بهم الضيوف. أني غاك ولي أدى المنورة كل فلاض ولي غاك ولي أدى المنورة كل فلاض أني غاك ولي أدى المنورة كل فلاض أني غاك ولي أدى المنورة كل فلاض أي ناس نداك يسني لنار الموت أي ناس نداك يسني لنار الموت ضيف الله أتروالت وزير دينو ضيف الله يا نعيب يخسوال. ضيف الله أتني سورة فتات سوال ضيف الله أتقول. السلام عليكم حبايبي، عدنا لكم من جديد بعد ما مشاو الضيوف، يعني الصديقات ديالي اللي شرفوني اليوم وكبروا بيا وجاو عندي. التقيت بكم من جديد وما قدرتش نصور بزاف ديال الحوايج من حيث كان اللقاء فيه نوع من التوتر، واحد كنت مرتبكه شوية. كتعرفوا شحال هادي عمرني ما تلاقيت بهم، وكاينين شي وحدين عمرني ما تلاقيت بهم، وكانت الفرحة ديالي قوية يعني بالنسبة لهم. داكشي علاش كان التصوير عندي ماشي هو هذاك، كنت كنتمنى يكون احسن تصوير، ولكن يعني الشعور ديالو يغلب على هذا الشيء كامل. مرتبه اني ندير تصوير زوين، ولكن هذا الشيء جا هكا طبيعي وقبلوه كما هو. المهم انا شاركت معكم فقط يعني واحد داك l'ambiance وديك الفرحة ديالي للصديقات ديالي، ديال زملاء الدراسة. يلاه داك مقتطفات شوية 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 من هنا وصافي، حيت حتى الصداع وديك l'ambiance ديك الفرحة اللي كانت بيناتنا ما خلاتش يعني ندير واحد الجو ديال التصوير نهائيا. داكشي علاش ما كملتش، وقبلوا عليا قد ما كان، وان شاء الله الجايات اكثر من الرايحات. ان شاء الله غادي نكون، لاننا اسسنا مجموعة، ومجموعة ان شاء الله دائما في الخير، مجموعة الخير فيها بزاف ديال الحوايج. صافي داك الحبل ديال الود اللي كان تقطع شحال هادي، لا صافي دابا غادي يكون هكا ان شاء الله، الى الابد. الله يديمها محبة بيناتنا ومحبه في الخير، السعي للخير ان شاء الله وفي مرضات الله. دابا شنو اللي قدامي؟ هادي الهدية اللي جابوا ليا، كبروا بيا، واخا يعني بالنسبة لهم هما يعني شي حاجة بسيطة، ولكن انا بالنسبة ليا شي حاجة كبيرة في القلب صراحة. دابا نشوفوا، انا مازال ما حليتها، دابا نشوف اللي خرجوا. قلت بلاتي نحلها قدامكم وانتم اول ناس اللي غادي يشوفوها معايا، متفقين؟ يلا بسم الله بسم الله. هما قالوا لي شوفي قبلي علينا، هذه ابسط حاجة اننا نجيبوها لك، انت تستاهلي اكثر. وقول لهم شكرا بزاف صراحة اللي كبر بيك ويعني ودار بحسابك، وهذا راه شي حاجة واخا تكون قليله ولكن هي كبيرة كبيرة بزاف بالنسبة ليا، كبيرة في عيني. حزر فزر فيه. بسم الله. شي حاجة ديال الاواني تقريبا، انا حاسه. بسم الله. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله، يعني صراحة هديه راقيه، هديه ما شاء الله. واو. واو. Les bonbonniers. Oh. صافي، اقرب لكم. واو واو، هادي مبخرة cristal، le vrai cristal، اللي ما شاء الله الثمن ديالها قيم في السوق، والله رائعة مذهبة. ها انتما هذه ديالها، ديال اللي كتحط من الداخل، كتحط فيها الجمرة ديال البخور، وهذا الغطا ديالها ماشي هو هذا ما شاء الله. هي في نفس الوقت مبخره، في نفس الوقت مبخره، وهنا كتحطي فيها les bonbons بحال الشوكولا اللي بخرتيه يهز واحد الشوكولاته. يعني استغلوا هاد البلاصة، دايرين فيها هاد البلاصة ديال les bonbonniers. ها هي، غنقربها لكم اكثر باش تشوفوها. عندكم رائعة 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 رائعة، وفرحت بها، عجبتني بزاف، الله يكثر خيرهم. وهادو les bonbonniers هما ديالت الشوكولا او الحلويات، يعني les bonbons. هادي وهادي حتى هي جوجات كيكونوا معاهم. المهم كتعطي واحد المنظر زوين، كتكون في يعني الصالون المغربي. رائعة رائعة، عجبتني بزاف البنات. شكرا شكرا على هاد الهدية القيمة بالنسبة ليا انا. شكرا لكم كاملين، كنقول لكم الهلا يخطيكم صراحة. فرحتوني بزاف والهديه مقبولة. كاينين البنات اللي ما جاوش معانا، اللي كاينين في المجموعة، كيقولوا لي يا امينه امينه شاركي معنا الهدية اللي جابوا لك البنات اللي ما حلفهمش الحظ انهم يلتحقوا بنا يجيو العراضه. قالوا لي شاركي معنا الهدية اللي جابوا لك البنات. ها هي يا البنات الهدية، انتم شفتوها معايا. حتى نتوما راه بحال الا جيتو، بحال الا جبتوها ليا حتى نتوما. ان شاء الله مرة اخرى نتلاقاو في ساعة الخير، ونتلاقاو عند شي وحده منا، لان حنا دابا هادي كنديرو دابا بحال دارت، يعني كل مرة عند وحده كنتجمعوا كاملين، كنديرو ديك صله الرحم ما بيننا. صراحة حاجة رائعة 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 بزاف بزاف. تنعاود تاني نشكركم والهلا يخطيكم عليا، ودمتم دائما نساء جميلات فاضلات متألقات كما هو الشعار ديالنا في المجموعة. كنتمنى لكم دوام الصحة والعافية وطولة العمر، وكنقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه إلى فيديو جديد إن شاء الله القادم أجمل، وإلى اللقاء والسلام عليكم.